نوريكم l'équipe، ال matériel تاعي اللي راني نصيد به الفراشات. اصبروا نطلعوا نشوف ال matériel اللي، بسم الله. اسمع الزفة، اسمع. نسيت اهم حاجة يديروها الماريولين كي ينوضوا يا جماعة، القارو تاع الصباح. وين نضرب في الليريكا، خوتي قلبي معبر في صوني نمسح ونقبر. يا جدك، صار accident. شوف شوف، باب باب، الله يرحمه. نشوف بوليس ايش راه يدير. شوف شوف، واش معناها هذه اللقطة اللي يدير فيها؟ وش من معنى؟ ما عنده حتى معنى. نشوف يتمسخر بينا. نور، اصبروا l'équipe، باش ما نلقاو فراش نطلعوه بلامبرغيني تاعنا. المهم l'équipe، راني ما لقيتش السما، راح نروح لمدام تيساي. يا ربك، تخون فيا. شوف شوف، يدير روح تعرفني. شوف شوف. أنا مانيش أنا، أنا مانيش أنا. اروح نهدر معك دقيقة وروحي. مالك تشوف فيا؟ مالك؟